صباحو. اهلا شيخ الشباب، فوت فوت. لا ما في لزوم، في هالفاتوره بس بدي اعذبك عن هالشهر والشهر اللي قطع. يلا شوي. خذ وقتك ما في مشكلة. الله وكيلك ضياع هالفترة ضياع. شو بدك مني؟ 120 بدي اعذبك عن الشهرين. وهيدي 120 معوضين. تفضل حبيب قلبي. شكرا. طيب ما ضيفناك شيء، ما بيصير؟ لا ما عليه، ما في لزوم، معذور. يلا فترة وبتقطع ان شاء الله. الله معك. بالاذن.